كله. يلا يلا شو حكاية، يلا ابدي يلا. بس شعر حلو، اذا مو حلو راح اخذك وياي. سلسيف اليهودي برغبة المظلوم وقص راس اخوي وما رحم ضعفه، وانت تدري الطبع اليهودي شلون كلش زين واكثر مني تعرفه. اجى يحرر بلدنا ويبتدي باعمار مثل ما عمر اريحة وحرر الضفة. اجى اليوم جوني يبني لنا الدار، مو امس جاك هو اللي كان دي قصفه. خطير نفط باقه وباعه بالدولار حتى يجيب طابوق البيت يصفه ويصبغه باحمر من دم اخوي المات، ومفتاح الباب عيني قنبلة نسفة. كل هذا وتقلي كل شي بعد ما صار. شتنطر يجي ينام وياك بالغرفة؟ شوف البلد مشتعلة فيه النار، كل عقلك تهف تريد يطفى الوطن محتل وتصيح احنا حرار. يا تحرير جايب مدفع وصرفه، مشينا بلا وعي وكنا اصنام ولحقنا بهوسه كل من يدق دفة. نمنع للفتن وماتت بينا الاحلام، وياهو التقعده يصيح خل نغفه. أبا وعمر مو هذا كرار، اركض عليه وحط جفك بجفه وانسى كل شي جروا بيكم وش صار. والعاقل يغض عالراح طرفه لاجل عين الوطن وعيون الاطفال. قلبي ويا قلبك خلى اليوم يصفى، انا وياك واحد ما ننقسم نصين. ايش ينفع ذراعي من ينكسر كتفه؟ اجى الوقت اللي تنكتب به اسماء وتتسجل للزلم بالتاريخ. وقفه قوم وياي وخلنا نرد بغداد ونسوي العرس وتحرير هالزفه ونوقف على الفرات وكلنا نصيح بصوت انا العراق وشامخ يظل سعفه، انا العراق وشامخ يظل سعفه. الله يبارك. على راسي على راسي.